عليكم شباب، جاي لكم مقطع جديد. اليوم راح اشتغل بايسكلي، صار لي شهر تاركه ما ادري. خلينا نشوف ايش راح يصير. يلا نشوف. يا هلي، شوف الصاير بي اسوي ونجي. هاي رايحين، وكان يكمل وصل قد ما ساقه هي، كان كل ما امشي خطوه يفلت. شوف شوف شوف. هلا، هاي كمل البايسكل. شوفوا قبل كان بيهزه، هسه ما بيشي. هاي تصويره يعمل فيضانات. نروح ناخذ بفاره. يا الله، شوارع بس، شوارع الحله كلها طين. خلنا نعبر الشارع واصور. محتاجين بيت صاحبي وهناك نختم الفيديو. صاحبي هم عنده قناة على اليوتيوب، راح اشوفكم اياها واشوفكم اياها الولد هسه. قربنا على بيت الولد، اشوفكم. اوكي يا شباب، هسه راح نجي نغسله. باص صاير بيه ولا ما سوينا هذا. نجي نغسل شوي شنو والله. بعد طلعت لنا من شغله باع. هاي واقع منه مالت البرغي، ميراد البرغي. هاي بس خلينا نغسله والله كافي. بعدين نحط دافي حطوا لايك، حطوا لايك، حطوا لايك. اجلس فين قبل راح اخبط الهاي وجبت هاي عند سبع سيارات، وهاي البايسكل. خلنا نخبط. شاطيني لما سوينا بايسكل شباب، شطوه. يلا رجع بلادي مثل ما اجي. وصار تعال شوف هذا باوع. كل هذه الوساخة هسه قامت تتنقط. حتى هذا لا، هاي مو هاي، مو هاي. هذا هسه طلع جديد.
جديد. تعال سنجعك تعال. يا شباب خلنا نشفى واطبب على البيت ومن هسه اقول لكم مع السلامة. هاي شباب طببنا للبيت البايسكل. شوف هاي غسة انا معدلة. وصلنا هذا المقطع، اذا عجبكم حطوا لايك واشتركوا بالقناة.